طبعا اقلب الدنيا عليك ما القاك، وين انت؟ ما تقول لي وين انت؟ ايش قاعد تسوي؟ علاوي باكر عندي امتحان كلش صعب، حنطاوي، اجتماعيات، وكلش ضايج. دير بالك يا معود، دير بالك لا تدوس على دواك، شو خلصنا؟ يعني انت تعتقد هذا راح ينجحك؟ علاوي شنو ينجحنا؟ اقول لك براشيم حنطاويه، هاي المتر ب 20. 20,000؟ لا درجه، هاي المتر يشيل فصل، انا حاسبها على الفصول. زين هاي دهوك عرفناها. إيه. هاي ليش بيضة؟ هاي المفروض الموصل، بس ان شاء الله من المنهج فشكو كاتبها. لك بابا انت تظل طايح حظ، لك هي اجتماعيات شو راد لها؟ لك جغرافيا العراق شو راد لها؟ سؤالك حنطاوي يا قلب قلبي انت. علاوي يراد لها هواية صفنه وشوية تفكير. انت الهواية صفنه عندك موجودة، بس شوية تفكير هنا صعب. هاي اللي مدمرة حياتي. لك بابا جغرافيا العراق كلش سهلة. يعني معقولة ما تعرف النهرين شنو؟ ما تقدر تعرف النهرين؟ اعرف. عرف النهرين. النهرين وهي قناة عراقية ارضية متشوشه حنطاويه تنقل لعبه ريال مدريد وبرشلونة ببلاش. والدوري الانجليزي والدوري الايطالي مرات. لا مو دائما. لك بدي احكي لك عن النهرين. زين عرف لي الرافدين. الرافدين وهم اسود يتكونون من يونس محمود ونشأت اكرم ورزاق فرحان قديم فرحان قبل هذا واحمد علي ونور صبري. بابا دا اقصد اني النهرين يعني دجله والفرات، تقدر تعرف لي الفرات؟ اي اقدر اعرف لك. عرف الفرات. وهو نهر عراقي يوجد فيه مياه عراقية. شنو هالمعلومه الخطرة هذه؟ بابا لا تحكي المعلومات الخطرة، نهر عراقي بمياه عراقية؟ تدلل، خليني اكمل لك. ولا يمكن انك ان تسبح فيه في الشتاء لانك سوف تتمرض وتنشل ولم احد يعني يقدر يعالجك، ويتكاثر فيه العلاسه هناك. وين تتكاثر العلاسه؟ هناك في الفرات. في الفرات. هذا الخريط اللي قلته كله بس اسم النهر صحيح. علاوي انا شو اللي علاقة؟ انت سؤالك مو حنطاوي والله العظيم. علاوي انا ما اعرف الفرات، سلام ما بيناتنا. نعرف لك دجله؟ عرف لي دجله. دجله وهو نهر عراقي يوجد فيه مياه عراقية. قلت المياه العراقية بسبب دول الجوار لانهم سدوا الماطور علينا، فالماء لم يصعد الى الطوافه اي التانكي. العراق ساكن بالطابق الثاني مو نقدر نقول؟ لك بابا ابني زين علل سبب شحة المياه في نهر دجلة. بسبب الشاعر العراقي الحنطاوي امير المالكي. بابا شو عليه امير المالكي؟ هو يقول على دجلة صفنتي ووقف مجرى الماي، الحياة توقفت قدام صفناتج، ومن ذلك الحين فرغ الماء. بابا ليش تبالغ ترى؟ يعني نهر دجله مو فدنا وبيش خالي. لا خالي علاوي، قبل كنا نروح شله حلوة نخبر نسبح يغرقون 2 3، هسه نروح 9 نرجع 11 علاوي. والله وقت انت تحكي على هذا، على نهر دجله هذا الماء الازرق. يا ازرق علاوي، هو غير جوزي كان لحية مراهق ازرق. علاوي هالقد ما بي طسات وجزرات وسطية وفروع طلعوا بطاقة سكن للسمك، صدق تحكي انت؟ بابا زين عوف الجغرافيا، احكي لي بالتاريخ. بالتاريخ عرف لي الحضارة العراقية، عرف لي سومر. سومر ايه، سومر وهي جقاير عراقية حنطاويه تخبل، انقطعت ورجعت الان وسوف تكتسح الساحة تماما. ويقول الشاعر شربت اول جقاره وقلت تعوض، وشربت الثانية بس ما لفاني الحظ. مالك راح يقاعك العريان السيد خلف. اني هو هيجي احكي. اريد اقول لك شغله، قلت لي المتر ايش قد يشيل؟ 20 درجه؟ 20 درجه. خذ وياك 6 مترات، طيحان حظك يراده 10 اصلا. انت اصلا مو حنطاوي وراح انجح وهسه شوف.